سفينة تحتاج إلى بحارة، مثل الخلية تحتاج إلى نحل تعمل يكون فيها عسل. طائرة يكون فيها إيش؟ ركاب. طائرة يكون فيها، حتى لو ما كان فيها ركاب ممكن تطير الطيارة، يكون فيها إيش؟ القائد. لكن السفينة ما غير ممكن أنها تمشي ولا فيها بحارة. واضح؟ والخلية ما يسمى خلية ولا فيها نحل. كيف ينتج العسل؟ مصنع ينتج عنه التلوث. القطار يكون فيه بضائع،